صحينا النهارده الصبح. دلوقتي المفروض ان احنا رايحين دلوقتي. صحينا خدنا الدش بتاعنا، نمنا كويس كده. صحيت طبعا متأخر. دلوقتي بنتمشى. عندي كذا حاجة اعملها الاول قبل ما ابدأ بقى وطلعوا بيتمرنوا كورة هنا عادي، مش امريكان فوتبول بس يعني. المهم في حاجات كده لازم اظبطها الاول. محتاج ان انا اظبط الشريحه بتاعتي، عشان انا في شريحه كنت واخدها من واحد صاحبي، فانا رايح دلوقتي موبايل اظبط الشريحه وعشان النت بقى والكلام ده كله. شوف الكلام ده بيتعمل ازاي. وطبعا انا مخفف جدا، الدنيا برد هنا، ما توقعتش كده. كنت متوقع ان الدنيا هتبقى الى حد ما يعني ربيع شويه والجو هيكون احسن، او في شمس. كان في شمس الصبح بس دلوقتي راحت، فمحتاج ان انا اشتري جاكيت برضو. في كذا حاجه ما خططتش ليها صح برضو السفريه دي. فدلوقتي هنروح بقى نظبط الكلام ده قبل ما نبدا ان احنا نروح على التايمز سكوير. يلا بينا مع بعض. خلصنا دلوقتي، رحنا جبنا الشريحة وحطيناها اشتريت شريحة كبيرة شوية لحد ما عشان تستحمل الاستخدام بتاعي. بستخدم نت كتير. كانت $55 بين تكساس. بتديني unlimited انترنت، unlimited انترنت وكولز كمان، فكلمات ببلاش بقى ونت ببلاش. دلوقتي انا المفروض ان انا رايح TJ Maxx عشان اشتري جاكيت، عشان بصراحة اللي انا بعمله في نفسي ده ما ينفعش خالص. فهنخش دلوقتي مع بعض، ودي فرصة برضه كويس عشان نصور جوه الأسعار ونشوف ممكن مثلا نشتري بكام من المعروض جوه يعني. فخلينا نخش مع بعض كده ونشوف الدنيا. ده محل TJ Maxx. بعد كده دخلنا على قسم الرجال هنا. احنا مثلا لو بصينا على التيشيرت ده من كده، ده بدل من 43 بقى ب20. وده مثلا عندك ده اديداس استي، ده من $25، من 25 ل 11. اديداس اوريجينال برضه نفس الكلام. مثلا لو رحنا هنا مثلا للبنطلونات او الشورتات، هنا ده مثلا هنا عاملين عليه ديسكاونت من 20 ل 15. تحفة الأسعار بصراحة، بس طبعا يعني بالمقارنة بالأسعار بتاعتنا يعني طبعا الأسعار غالية. ممكن مثلا نبص عليه تاني. نبص مثلا على القمصان دول. ده 25 بدل 40. طبعا في هنا نايكي وفي هنا اديداس، وزي ما احنا شفنا. فهنروح دلوقتي نشوف لو في مثلا جاكيت ممكن نجيبه من هنا او لا. بصراحة ما لقيتش اللي انا كنت عايزه، في TJ Maxx. فقررت ان انا هروح مكان تاني اسمه برلينغتون، واتمنى الاقي فيه. لو ما لقيتش هروح تارجت اشوف. يعني المفروض ان انا ادور بقى كده على مكان اجيب منه. حاسس ان انا محتاج شويه، بس هنشوف الدنيا هتوصل لايه.
كده كده دي اول مره لينا واول يوم ليا، برضو مش مخطط، ما كنتش مخطط قوي ان انا برضو كنت عايز اشيف، برضو ما كنتش مخطط قوي لحاجه زي كده. واهو ادينا على الاقل بنسيب كده جزء كده نستكشفه مع بعض، فدي بتبقى برضو فيها جزء من المتعه، بيبقى حلو برضو الى حد ما. المهم ان وانا في الطريق كده حابب ان انا برضو اقول لكم على حاجه، ان هنا في نيويورك يعني صوت السرينه يعني هو دايما في الخلفيه، قليل قوي ان انت ما تسمعش مثلا صوت سرينه اسعاف او مطافي او حتى بوليس. ف كده يعتبر قدام تارجت، هنخش تارجت كده ونشوف عندهم جاكيت ولا لا. ف يعتبر معدل الجريمه عندهم عالي شويه، او ممكن مثلا يبقى في قطه على شجره فبينادوا لها المطافي. ده لا ده لاحظته كتير قوي هنا من اول كام يوم، يعتبر كام يوم ايه، من اول كام ساعه. بس نخش تارجت دلوقتي ونشوف بقى دلوقتي عندهم ايه. عدينا الشارع ووصلنا عند تارجت، نخش بقى دلوقتي ونشوف عندهم ايه تحت. حاجه كده يعني معرفش انتوا خدتوا بالكم منها ولا لا، بس هنا الاماكن كلها عباره عن دور واحد وبتنزل بقى معاهم كده تحت الارض، يعني الستور نفسه او المكان نفسه بيبقى كله تحت الارض. انت هو بيبقى يعتبر دور واحد من فوق، وبتنزل بقى تحت بتلاقي بقى ايه كل اللي انت عايزه يعني وكده. بس خلينا كده ننزل ونشوف وندور على الجاكيت بتاعنا. ده كده يعتبر تاني مكان ندخله ونشوف كده، ممكن برضو نخش ونصور الاسعار جوه لو الدنيا مش زحمه. لسه خارج من تارجت دلوقتي، للاسف تارجت يعتبر مفهوش لبس خالص، يعني احيانا بيبقى فيه لبس واحيانا لا، لكن الفرع اللي انا دخلته ده مفهوش. فدلوقتي احنا رايحين على بارلينغتون، برضو يعني المفروض ان هو برضو مول او مش مول، ستور كبير برضو فيه كوتس وجواكت وكده. هنخش دلوقتي ونشوف عندهم ايه، وهل هنلاقي الجواكت بتاعتنا ولا لا. ده بارلينغتون قدامنا، ده اللي احنا هنخش دلوقتي ونشوف عندهم الكوتس ونشوف عندهم ايه بالظبط. دلوقتي احنا دخلنا بارلينغتون، يعني تقريبا هنا كل حاجة تحت ال 13 دولار. يعني هنا مثلا عندك ده من براند اسمه ليفل 10، ده عامل 48 دولار. على فكرة دي الأسعار يعني العادية هنا في أمريكا. طب هنا في بارلينغتون مثلا هو عامل كام؟ 13. فالمحلات دي بيبقى فيها أرخص حاجة، يعني بتبقى مثلا ده من فيسكوز مثلا، ده سعره عامل 44 13 وهكذا. عندكم كل ده وغيره بقى كتير كتير كتير. في ده مثلا من تومي، ده عامل كام؟ 39 دولار ونص. طب سعره هنا عامل كام؟ 20. كل الحاجات دي بتبقى اوريجينال اوريجينال اوريجينال. برضه نفس الكلام برضه من تومي، ده عامل 25. طب سعره اصلي كام؟ 69 ونص، يعني تقريبا 70. والله حلو. دي بقى دي لقيت الاقسام بقى كلها ليها علاقة بقى بالبوكسرات بقى وكده، تي شيرتس، شرابات، منها في براندز، في حاجات مثلا من نايكي، من اديداس مثلا، ممكن دي مثلا من تومي. الحبة دول اللي هما ال6 نص دستة تقريبا عاملين 10 دولار. أسعار رخيصة جدا. في ده مثلا من بوما عامل 8. في برضو التيشيرتس دي، في مثلا من نايكي، ده سعره الأصلي 44 دولار.
لكن سعر المكان 17. هكذا بقى عندك مثلا في ده من بوما 25، سعر المكان هنا 13. حتى هنا بيقول لك مثلا brands you know prices you love، يعني أسعار البراندات اللي انت بتحبها هتلاقيها عندنا هنا. ده مثلا عندكم ده ب$7، تحفة، أسعار تحفة الصراحة. كنت بدور على الجواكت بتاعتي اللي انا بدور عليها، لكن للاسف ما لقيتش الجواكت اللي انا كنت بدور عليها للاسف. الصيف داخل اساسا ومش هيحتاجوا الجواكت تاني، فملهاش لزوم اساسا. فبالتالي انا تقريبا كده مش هعرف ان انا الجاكيت، واضطر ان انا اكمل بقيه السفريه يا اما بالاندر شيرت اللي انا لابسه، او بالتي شيرت اليتيم، او سوري سويت شيرت اليتيم اللي انا جايبه معايا. فمش مشكلة، أنا كده كده بستحمل البرد. فممكن نطلع بقى من المكان ده دلوقتي ونروح ناكل. بس كده، ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة في الأوتلتس أو في الأماكن اللي احنا ممكن نشتري منها لبس في أمريكا.